كون براحتي مننسى شوكت ما اريد، وكون الذاكرة مثل الورق تنشق. كان ما اخلي هجرك بالعيون يعيل، ولا وجه المخادم من الدمع يغرق. نصيحة القلب ابيض لا يمر بالشوق، ابو قلب النظيف يموت من يعشق. ولا تجرحني قلت له الجرح بي يعيش، جرح بالشجر ما يلحم يعتك. عاملني الله ولا تجرحني قلت له الجرح بي يعيش، جرح بالشجر ما يلحم يعتك. عاملني بظلم ما يستحق ابليس، ودللت دلال الطير بالمرقد. كل شي براحته ياكل يحط يطير يمشي الجو على القبب يصعد، المارد ما مسوي سوالفه وما فات. الله. عاملني بظلم ما يستحق ابليس، زين، ودللت دلال الطير بالمرقد. كل شي براحته ياكل يحط يطير يمشي يتجو على القبب يصعد، المارد ما مسوي سوالفه وما فات. شما يطلب جبت له وما طلب يرد، بس هو اللي كثر الصار يشبع ضيم. اي والله. طبع ببنادم من تحبه يتمرد. اي والله. رغم كل شيء. وقلت له باقي ومتانيه خبر وديت له عبر السنة وما رد.